يا ربي، نتفرجوا شويه قاده وميلود قبل ما نرقدوا. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ J'espère تكونوا bien. مرحبا بكم في فيديو جديده، في قصه جديده. والفيديو تاعنا تاع اليوم غادي تكون فيديو تاع خوف حقيقيه صرات وين؟ في الجزائر. Voilà خوتي، جيبوا التبناج تاعكم باش تاكلوا، باش يا تستغلوا إلهي. وتدخلوا معنا في l'histoire ونبدو في القصه تاعنا. القصه تاعنا على واحد السيد اللي سموه محمد ارفلو. نهار من نهارات خرج من الدار في الليل، بغى يشري الماكله لدارهم، ولكن في طريقه تقطعت له الشانقله تاعه. هو من دار باش يسدها لقى واحد يتبع فيه. جاني الرقاد انا، وقيلا حنرقد. قلت لك خطيك خطيك. دار باش يا ربي بريت. راني غلط ولا دير pause دروك؟ دير pause باش يرقد، سما لونسانا وكي نعس ارقد، سما يومين تاع كتبه و10 سوايع تاع مونتاج راحوا. يو، قلع ال pause، قلع ال pause، راني نقول لك. خلعت عليه. سما كيفاه؟ سما هادو اللي كتبناهم شكون غادي يسمعهم؟ سما كاع هاد lumière، كاع هاد الصوالح، ستف الصوالح، حط الضوء، كتب، tire، tourner، monter، باش انت ترقد 2 دقائق الوالا. اسمح لي خويا قاده، غلطت. ما تغلط. غدا وميلود قباح. مالا بلعوا فامكم، هيا خليوني نرقد هاي. هم جاوه. سي محمد، oui، نوض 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 نوض، لما درنا فيديو احنا. تفرج تفرج. والله. Déjà راه دقيقه 7 صراحه صفر شابه بزاف. لما رانا كاميرا احنا، لما ترقد لي انا، تفرج، ما تبوجيش حتى تكمل الفيديو.